غادي نجاوبك، انا غنجاوبك على قناة محبوبه، انا غادي نجاوبك اللي باع عراضو، انا غادي نجاوبك يا الوجه التبصيل اللي ما كينبذلوش. واش عمركم شفتوا شي راجل عباد الله اللي ما كينبذلوش الزغف في وجهه؟ كتشفتوا هاد الوجه ديال التبصيل. السوفيا الطالونيه مرجله عليك فم الرابوز، اعطيلو الوقت يهضر، راه بقى معاه في الوسط ال live. غادي نجاوبكم، غنوريكم الام مبدا فين هو، غادي نجاوبكم على بوجمعه، وغادي نجاوبكم على رابحه، وغادي نجاوبكم على قناة محبوبه، وعلى قناة محبوبه غادي نوصلوا معكم حتى الله هاي وما يهمناش. خوتي المتتبعين والمتتبعات، وغادي نجاوبوا بعيه وشريه في قناة محبوبه اللي هي مولات ال live، اللي ما عندهاش الاخلاق، اللي نكرت الجميل. هنا اخوتي تحياتي لكم داخل الوطن خارج ارض الوطن، وشكرا لكم بدون استثناء، سويت مديريفيين ايت ميريفيين ماني مثجيم الدول العربي الجزائريين والتونسيين. لايكي ولايكي ولايكي، واللي طلل عليا يدير ليا like و commentaire بالكثير. اول حاجة تحياتي لقناه محبوبه، الناس اللي مشاو زاروا قناة محبوبه، وتحياتي للناس اللي كدير الخير وما كتنساش الجميل، وتحياتي للناس اللي كتوقف في الوقيته الصعبة واللي كتونس. تيتيش كنقول لك على القوة في القوة في القوة، ربي العالمين يعطيك شي وقفه سهلة. اصبر ما تبكيش، ملي كتشوفو كتبكي راه كتبكينا. ام حليمة كذلك، هادشي الحبس كان مقدر من عند الله، وهذه هي سنة الحياة، والحمد لله. شهر حسبوا بحال اللي مشى يدوز congé في شي بلاصة، هيدا عملها في العقل ديالك باش تقدر تولف، والحمد لله دابا وحنا سالينا ونبركشوها عاوتاني في السابع وملي غيخرج ياسين. هنايا غادي نقول لكم تحياتي لكم، كنتمنى يكون شفتي ياسين في هذه الزيارة هذه ويتامن القلب ديالك، وكما قال لك هو راجل والراجل كيستحمل القوة. غادي نمشيو الوجه التبصيل. اسمع الوجه التبصيل، الوجه التبصيل اللي كيبين لا العسل، واللي كيبين لنا الشريحة، واللي كيبين لنا قال لك هو صحيح. اسمعني يا فم الرابوز، من بعد نمشي عند الوجه التبصيل. عنده الوجه بحال هادوك اللي على بالي وبالكم، اقسم بالله خوتي لا رديتو له البال في وجهه وفي العينين ديالو غراقوا فيه، اقسم بالله العلي العظيم الا كيشبه هادوك اللي على بالي وبالكم. حاشا واش يكون هذا راجل وكيمثل راجل وكيقول فيه انا ريفي. انتينا نحلف عليك بالحول في اليمين الا جوزوها عليك في الصغر ديالك، فهمتيني؟ جوزوها عليك في الصغر ديالك، حيت بزاف عليك باش تترجل وما فيكش الحس الرجولة. ملي كتقول انت انحسن، انت ما عندكش اخلاق وما عندكش مبدا، الا بالعكس راك انت اللي ما كتعرفش الاخلاق اللي بعتي كرامتك، بعتي كرامتك القنوات اللي عطيتي اعراضك للناس. انت وكتشرف الريافه، واش انت كتشرف الرجال المغربي الحر؟ ها وقفه معاك ومنزلة معاك وما كتعطيكش حتى الوقت تهضر، يكون بعدا غير شي مرا القردة فم الرابوز ولا انت كل جغذير، راه ما يبانش عليك. كولي الشريحة، كولي العسل، كولي والو. انتي كل ما كتهضري قناة محبوبه كطلع، فهمتي؟ احسيكو ما كيجاوبش الحشرات، كيجاوبكم بالطندوس. انتوما غير ما عايرتو شي قناة محبوبه ما غاديش يتبرد لكم. انا كتحداكم تبيعوا ديك الشيء المزوار ديالكم وطلع لكم القناة. ولد ابو ساعات حكنا في ديك السجون، كشفتيه باللي خيا، كشفتيه كالو فحال كمارتك، فحالو فحال كمارتك، اول ما طلعت لك القناة. كل ما كتسبوا في قناة محبوبه كل ما كتطلع كاملين بيهم، فهمتيني؟ لا صورته، عملته محتوى، عملته محتوى، عملته محتوى، بغيتو تبنيو المشروع. تينا دابا فاقساك، فاقساك حسن ملي قالك غادي نديرو مشروع. وما مولات الكارسونيس سايرة كتكومونتي لكم باش تعرفوها نكارة الجميل. قناة محبوبة عاطي لا دار. وعاتي لا محال وبانت مع قناة محبوبه ووصلت طونوبينات وعملت وشرات، ودابا نكرت كل شيء. كانت كتبيع وتشري في قناة محبوبه، كتعمل لهم بحال شي حواله. فهمتي ولا ما فهمتينيش؟ الباترونه كنتي باترونه. نتوما نسيتو شنو كتهداك، نسيتو نتوما كتبينوا شي، كتبينوا الحباله ديال وليداتكم، كتبينوا بواطكم. انت هذيك النهار تفهم الرابوز يماك بغيتي دير لها غير الدرسه وشاركتيها مع متتبعين كتسعى بها. ما هما هاد المشكل كبير ديال ياسين، فهمتيني؟ ودابا نتوما ملي كتقولوا حنا بغيناها الحسن وما بغيناهاش، علاش امي حليمة؟ اجي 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 اجي, أجي. نسيت واحد الحاجة، انا غنهضر في الحق د بوجمعه. ملي قلتي لبوجمعه ديا باللارج ديالك وعمل له المسمن وعمل لهم الرغايف، مراد بوجمعه هي راه بحال هيدا خصهم يكونوا الجيران، هادوك هما اللي خصهم يكونوا الجيران. جبرت عليهم الدقة كبيرة ويدوم فاشلين، قاتلوا مال انا غنهز عليكم الحمل. هادوم هما الجيران بحال بوجمعه ومراتو، فهمتيني؟ اللي جا عند قناة محبوبه صور، هو من حقه يصور حتى هو فيديو، هو اولى، فهمتيني باش نقولها لك؟ حظيه باللارج ديالك. ملي كتقول بوجمعه السجون ما السجون، هذاك واقيلا عملوه تما شي واحد، شوف شكون اللي كيدخل لك بيت النعاس. راك انت يا الوجه التبصيل، يا الوجه اللي على بالي وبالك، حاشا واش تكون انت راجل. راك انت اللي كنتي كتديها تما وتنعسها وكتقول لهم ما في يدي حتى دورو، ما في جيبي حتى دورو، فهمتيني؟ انت اللي كنتي كتمشي تنعس تما مرتك وخرجت لي النهار كتقول له شنو جوزو عليا، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ الرجال الحرين القحين، حنا الريافه ما كنمشيوش نباتو في ديور الناس بسنوات، عندنا ديورنا. طونوبين ديالي ما عجبنيش الحال نركب ونزيد، ما نبقاش نفوح على الناس، شارك معاهم الطواليط، شارك معاهم الملطاط، ونوض بالحوايج ديالي دالنعاس، وباقي عندك النفس تهضر، وباقي كتهضر يا المكشوف الكماره. انت بعدا شني كتقول في اختك؟ ورميتي يماك ورميتي اختك وخواتاتك وخوتك، بالنسبة ليهم انت ميت، كافيك النفس كان سحبتي، فهمتيني؟ ما بوجمعه سيدك. نهار اللي وقع المشكل مشاو لا هو ولا عبدو يعرفوا اش كاين، شاركوا معاهم الحلوة والمرة، يونسوا الجيران، يقولوا انا ندير السلعة اللي دارت كليه ملويه، وقفت معاهم، هز عليهم هادي، وقفوا عليها توقف معاهم. هادوم هما الجيران. انت يا النكار الجميل يا اللي خرجتي في اختك طول وعرض، انت دابا تعمل الربح، شكون اللي معاك؟ معاك بالزوق، باع وشرا في مراتو وفي ولادو ومحرمين وحرموا من الواحد ودار كيعملوا في المونياتور. جات عندك وحده سمساره باترونه، عيات ما كتجلس بالعومات مع قناة محبوبه، كانت كتبروفيتي وتبيع وتشري فيهم مورا الطهار ديالو، حتى دارت لاباس. انت يا الشماته يا بالشماته الاخر، هذا هو اللي كاين. شنو اللي كاين؟ شوف غير الكماره ديالك ما كتنبذ لك شي الشعار. شوف الوجه صوفيا الطالوني مرجله عليك وعندها كلمة الرجال عليك، سمعتي ولا ما سمعتينيش؟ نكون انا في بلاصتك اقسم بالله ننسحب من اليوتيوب، ما نقولش يا ناري في قوح ونخرج مازال غنجبد عنقي في اليوتيوب ونقول الملاعب الشفاره ما عادشني. سيري تكمش، سيري تكمش لا انتينا ولا فم الرابوز ديالك ولا واني يعملوك انت في القصار ويوكلوك غير الزوين، والله لا بان فيك، حيت فيك السم والحقد، فيك السم والحقد خارج كيقطر لك من هنا وكيقطر لك مع دي غسميرنا هادو. عمرك ما تكوني مرأة، فهمتيني؟ هنا غنقول لك خليتها لكم، والسلام عليكم وتحياتي لكم، وكلنا ياسين وقناة محبوبة، ومازال غتشوفونا مع قناة محبوبة إن شاء الله بحول الله تعالى. تحياتي لكم.